عالسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نحكي لكم على الحاجات اللي يعجبوني في الفرنسيس. Let's get started. باش تكون فما اون بارتي دو الفيديو هذيا، دونك اليوم اخترت اني نحكي لكم على الحاجات الباهيه، الحاجات اللي يعجبوني في الفرنسيس، مي بيان سور زاده باش تكون فما اون بارتي دو وين باش نحكي لكم على الحاجات اللي ما يعجبونيش فيهم. اول حاجه تعجبني فيهم انهم يعتنيوا برواحهم، ببدوناتهم، يردوا بالهم على رواحهم، يردوا بالهم على صحتهم. حاجه عاديه على الاخر انك تخرج الصباح بكري وتلقى راجل كبير، كي نقول لكم كبير معناها 80 90 سنه، تلقاه يعمل في فوتينغ الصباح ديقه عاديه على الاخر. يردوا بالهم على شنو ياكلوا. اشاك فوا تضفت دي فرونسي بحذانا دي زامي ولا من لونطوراج نتاعنا، اي حاجه نطيبها يسالوني شنو باش عملتها كيفاش. كيف زاده كي نخرج مع دي كوليغ ولا حاجه، كي نخرجوا احنا في التوانسه، كي نخرجوا في الريستورون جينيرالمون نهبطوا همبرجر بيتزا عجه حاجه مشخشخه معناها. لهنا عادي على الاخر، وديجا 50% من لي كوليغ نتاعي ديما راهم يفطروا سلطه، نخرجوا ويحطوا الحطه ومكياج وهيلمين ودنيا، في الاخر تهبط السلطه. مانيش كيف مش نفس الكولتور ان فيت. احنا كولتور نتاع السلطه بالنسبه لينا عاد انت باش تقص السلطه قصها في دارك، فهمت؟ لويش حطت الحطه هذيك الكل والدنيا والهيلمين باش تاكل طريف خس وطماطم حاسيل. حاجه اخرى تعجبني على الاخر ولاحظتها برشا مرات، اللي هي اشاك فوا نمشيو للريستورون ديما نلقاو مثلا كوبل اللي عمرهم 80 90 سنه حاطين الحطه ويخرجوا اون تيت اتيت كديني وشونديل ولا فازه. احنا تحسنا في تونس بديك يكبر الواحد في العمر هكا يشد الدار سميره تيفي والتلفزيون والمسلسلات التركيه وهكا هاو ماكس طموحه فص الجلبانه هاو يخبيها للشتاء. مي سينون من الخرجه هذه والريق والزينه ونزينوا هكا من غير مناسبه صعيبه على الاخر. نحكي لكم انا على اللونطوراج نتاعي هكا تبشروا رواحكم. ثاني حاجه اللي هي مهمه على الاخر وقداش تسهل الحياه لهنا، اللي هما لي فرونسي وين تو سكي سيرفيس فونت الريق هذايا الكل ياسر قويين. باش نعطيكم دي زيكزامبل. باغ اكزومبل هنا في البوسطه بريسك ما تعمل حتى شيء. مانيش باش نعمل كومباريزون مع تونس على خاطر سينون مش باش نكملوها الفيديو. نحب جوست نتسالهم كيفاش هما يتعاملوا مع الكليون. تمشي للبوسطه باغ اكزومبل ما تعمل حتى شيء، يجيب لك لونفلوب، يجيب لك الدنيا كل، يفسر لك، ما تعمل حتى شيء، كان تمدك الكارته وتخلص هكا كل شيء يقدهولك. نحسهم الفونت باغ اكزومبل يسون دون لوبتيك نتاع الكونساي، معناها ماهوش بياع بلوتو كونسيي اكثر من انه بياع. بيان سور لوبجيكتيف في لي دو كا انه باش يبيع لك الحاجه، نحسو يبيع لك حاجه انت تستحقها، حاجه تساعدك. باغ اكزومبل باش نعطيكم اكزومبل اخر بالنسبه للعباد اللي تابعوا فيا على انستغرام، تنحط لكم لهنا كان تحبوا يعرفوا اللي انا ما عنديش برشا شريط سكيت بورد، كانش عندي معناها كونيسونس. جوست وانا صغيره لعبت جو حسين، نعرفش كنت تعرفوها توني هوك حسين عن بلاي 2. ملي انا صغيره نحب نتعلم سكيت، اغتنمت الفرصه ومشيت باش نشري سكيت، مي انا ما نعرف حتى شيء على السكيت. دونك دخلت للبوتيك قلت له راني انا ما نفهم حتى شيء في السكيت، شنو تنصحني كذا؟ راجل قاعد يفسر لي اكثر من 30 مينوت وهو يفسر لي ومد لي هكا لي بلانش الكل، وميم با هو سور لي انا باش نشري. معناها كنت نجم بون في الكا هذا انا شريت، مي كنت نجم يكمل يفسر لي الدنيا كل ونهز روحي ونروح، معناها ما ربح حتى شيء. مي ياخذ معك الوقت. حاجه الباهيه اللي فيهم يسون تري زاليكوت، يسمعوك. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل اخر، عادي تمشي لسيفورا باغ اكزومبل باش تشري بارفان، تعطيها حاجه معناها ابستريت على تقولها نحب بارفان مثلا ريحه ورد، برا انت فرق ثاني هو الورد، تقعد معاك ساعه وهي شنو الورد سكري درا شنو بوازي درا شنو. ملي جيت لفرنسا وليت ما عادش نخاف باش نسال، ما عادش خاطر في تونس ساعات فوندور على فوندور تلقاه كانك عامله عليه مزيه انت داخل. لهنا ما عادش نحشم اني باش نسال مثلا باش ناخذ ان كونساي، نسالك حاجه ما نعرفش. مثلا دخلت نحب نشري بارفان وانا ما نعرفش ناخذ بارفان ولا ما شميتش، وفما قداش من بارفان نسال نقول راني انا هو شنو الستيل اللي نحبه، اسكو تنجم تعاوني، اسكو نجم نلقاو مع بعضنا البارفان اللي يناسبني. ثالث حاجه اني نحسهم ياسر قويين وموهوبين في انهم باش يردوا حاجه بانال، حاجه بسيطه على الاخر، يعملوا لها قوق وريق ويردوها ديليكات ورافيني وتولي حاجه لوكس. نعطيكم اكزومبل صغير، ما عنديش برشا. مشيت لمارسيل، مشيت للبوتيك نتاع شوكولا، ملي دخلت فهمت اللي البوتيك اللي انا فيها بتاتر لوكس شويه، غير كيفاش هما لابسين كيفاش كذا. دونك شدوا عندكم الكونسيبت نتاع الميزون هذيا سهل على الاخر. داير تنحط لكم اسمها والبوتيك وين وكذا، تنحط لكم في البار دانفو. دونك الكونسيبت شدوا عندكم، جوست تاخذ شوكولاته
وزيت زيتونه باف تعمل شوكولاته بزيت الزيتونه. لا تحط لا سكر لا حتى شيء على خاطر حسب ما فسرت لي هي زيت الزيتونه يخرج السكر ناتوريل اللي في وسط الكاكاو. واول حاجه جبت لنا ذقنا كذا مي باش تفهموا الكونسيبت اللي هو على باز حكايه سهله على الاخر فاسيل ماهيش حاجه كبيره. المراه عملت ان كافي ودي برودوي وكذا وجوستومون خذيت ميور بري ميور كونفيزري دو فرانس ما عادش عام قداش حسيو بالفاسون اللي هي قدمت لنا البرودوي نتاعها ابار ان كونسومينا سور بلاس معناها حاجات فورسيمون روحت باكو شوكولاته. لو بلوز امبورطون انه هو كيفاش يحط لك اون فالور البرودوي نتاعو وكيكون عبد متمكن من السوجي. هذا راي في اي حاجه ديجا ديما نحكي لكم في لي زونتروتيان دومبوش ونقول لكم يلزمكم تحطوا اون فالور لي بوين فور نتاعكم. هي المراه كي حكيت لنا على البرودوي نتاعها متمكنه من السوجي نتاعها وعارفه شنو هما لي بوين فور نتاع البرودوي نتاعها دونك حطته اون فالور شرينا تو سامبلومون. وانا نشجع على حقيقه اي عبد يعمل حاجه هكا انوفونت والا حاجه يا خويا نشجع. رابع حاجه اللي هي تعجبني على الاخر انهم ديما لي فرونسي يلقاو اون اوكازيون باش يعملوا دي اكتيفيتي. شنو معناها peu importe l'amor, peu importe l'entourage, est-ce que tu es en couple ou en famille ou entre amis ou entre voisins, ديما يلقاو باش يعملوا دي اكتيفيتي. باغ اكزومبل كي نحكيو في الخدمه مثلا شنو عملنا في الويكاند ديما فما زوز ولا ثلاثه مشاو عملوا روندوني بالبسكليت ولا عملوا روندوني ولا مشاو اللاك ولا ديما فما دي اكتيفيتي. ما عنديش برشا عملت لا فيت دي فوازان قبلنا الجيران الكل عملنا هكا قاعده وكذا. اول حاجه جابوا اكل بيتونك تنحطها لكم الجو نعرفش مش معروفه برشا نحسها في تونس حاسيلو كي الكرات الحديديه دوك اللي يرميوهم في الخدمه باغ اكزومبل ديما فما دي جو دو بلاتو اكل مونوبولي اونو الحاجات هذوما كل ديما و بو امبورط العمر معناها حتى اون فامي تحسهم مثلا سامدي سوار يقعدوا الناس كل عائله كامله يلعبوا مونوبولي يلعبوا اونو يلعبوا اي جو والدنيا معبيه اللي الفناك والكولتورا وكل معبيه كاين باللي جو دو سوسيتي عندهم دي اكتيفيتي بالسيزون مثلا في الشتاء يعملوا سكي في الصيف يعملوا كالكاياك وحاجات مثلا بالماء وكل ديما يمشيو سورتو خاطر في تونس عندنا احنا راهو لي زاكتيفيتي مي ما عندناش الموتيفاسيون وما عندناش الكولتور انك باش تخرج تعمل معرفش انا روندوني ولا حاجه ميم سي في تونس تو ولات بالكدا نعملوا لي روندوني مي فوالا دونك لي جو دو سوسيتي وكل عاديه على الاخر في الكولتور نتاعهم في اي خدمه تمشي لازمك باش تلقى دي جو دو سوسيتي. خامس حاجه اني نحسهم اوفير اكثر من على لي كولتور الاخرين. ابسط حاجه في الماكله باغ اكزومبل احنا توانسه تحسنا ما نخرجوش من الزون دو كونفور نتاعنا معناها حتى في الماكله ماذا بينا ناكلوا حاجات اللي تشبهنا. ما كانت تلاحظوا احسن ماكله تعجبنا في تونس اللي هي الطليانيه على خاطر ياسر تشبهنا كيف نطيبوا طماطم نطيبوا مقرونه كذا دونك ديما نمشيو للحاجه اللي نعرفوها والحاجه اللي ما تخرجناش من الزون دو كونفور نتاعنا. الوغ كو لهنا نحسهم ياسر اوفير. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل في جوستومون في الفيت دي فوازان هزيت لهم فريكاسي شيخوا عليه سالوني باش محمول معناها ديما اشاك فوا نجيب عباد فورسيمون ماكلتنا راهي ما تشبهلهمش. ما حنا مازلت ما جربتش الملوخيه نصورها كيس حالي مستجد التنين هذيك تخليه له مي اللي نطيبوا باغ اكزومبل كوميم نطيبوا برشا بالطماطم احنا نحطوا برشا فاح حار عليهم بتاتر زياده وحتى لا ستي زياده المنظر ماهوش كيف الحقيقه نحسهم يسون توجور اوفير بالعكس يفرحوا على الاخر كي نطيب حاجه انا جديده وما يعرفوهاش ويسالوني وكل دونك هذه ابسط حاجه. مي احنا بالطبيعه الحاجه هذه ما تطبقش كان في الماكله راهي تطبق في برشا حاجات في دومين الخدمه زاده اي عبد احنا ديفيرون منا جينيرالمون نتكيوها على جنب على خاطر ما يدخلش في لي كود نتاع السوسيتي دونك ننفرو اللي هي بالطبيعه لهنا نحسها يسون بلوز اوفير عندهم اكثر اوفيرتور ديسبري كسوا على العالم الخارجي باش نقبلوا العباد اكثر وكل فوالا دونك ميم سي انا مثلا صحابنا توا باغ اكزومبل لهنا صحابنا ماهمش دي ميزولمون يسون كاثوليك معناها باش نعطيكم اكزومبل نتاع الريليجيون انا ماناش نفس الريليجيون مي ياسر يحترمونا احنا نحترموهم هما يحترمونا شاك فوا نتقابلوا يحاولوا انهم باش يعملونا خاطر ما ناكلوش اللحم احنا باغ اكزومبل جوستومون باش نرجع على الفيت دو فوازان فريمون جبتني الفازه على الاخر ميم سي انا جي بريسيزي وقتها في الجروب معناها جي بريسيزي اني ما ناكلوش اللحم
مي قلت لهم معناها اعملوا حاجات باللحم سي با غراف، معناها فما حاجات اخرين فيجيتاريين تو ناكلوا هذوك، معناها ما تقعدوش على خاطرنا. اي ما فما حتى شيء باللحم، ما عملوا حتى شيء باللحم على خاطرنا. بيان سور كل واحد عنده لي كونفيكسيون تاعو، ماهيش باش تتبدل الحكايه هذه، مي جوست يكون اوفير ويتقبل الاخر كيف ما هو. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نتقابلوا في الفيديو الجاي. بالطبيعه اذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك وعملوا لي سبسكرايب، هكاك تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. وما تنساوش باش تعملوا كالناقوس زاد هذيك. واذا كنتم ماكمش تتابعوا فيا على انستغرام وعلى الباج فيسبوك تنحطهم لكم لهنا، تابعوني. هاني كل مره نحب نبارطاجي معاكم حاجات دو كوتيديان. وانا توا ما بقى لي كان نقول لكم تشاو.